فمن أعظم التوفيق أن الإنسان يوفق للحياة مع القرآن. والإمام القرطبي رحمه الله في بداية كتاب الجامع لأحكام القرآن قال مقولة بديعة، قال: ولما كان هذا الكتاب بهذه المنزلة حيث نزل به أمين السماء على أمين الأرض عزمت أن أفني فيه عمري. فكون الإنسان يوفق كون الإنسان يوفق للحياة مع القرآن هذا من أعظم التوفيق ومن أعظم التسديد. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خير الناس. إن لله أهلين من الناس. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته.